السلام عليكم ومرحبا بكم كاملين في قناة مطبخ وتدابير أزمة. القناة هذه راح تكون مفيدة، فيها نصائح، فيها تدابير، يعني راح تفيدكم بإذن الله. وفي الفيديو هذا نهار اليوم راح ندير لكم إنسوب، راح ندير لكم مشروب سحري. يعني المشروب هذا راح يقضي لكم على الكحة الجافة. يعني أي واحد عنده كحة جافة، عنده صداع في الرأس، ننصحكم بهذا المشروب السحري. المرضى هذا راهو مدير حالة، يصيب الكبار والصغار، كما قالوا يصيب بكثرة الصغار. يعني ننصحكم تحافظوا على ولادكم، خاطر كما نعرفوا الصغار ما يحملوش لا قريب، مش كما الكبار. والمشروب هذا نضمن لكم باللي راحين يشربوه وما يحسوش خلا بطعمة المكونات اللي راحين نحطوها فيه. وما تنساوش ديروا قدرة حطوا فيها الماء وحطوا عليها ورق تاع الكاليدوس، خليوها حتى يغلى وعقموا بيها الدار. يعني راح تعقم لكم الدار مليح، وهي مفيدة للجهاز التنفسي. جربوها، ما راكم خاسرين والو. احنا هنا في دارنا مرة على مرة ديرها لنا ماما، ولقينا فيها راحتنا، يعني لقيناها تجيب نتيجة. والورق تاع الكريتوس راهم باغتو، يعني متوفرين ويتباعوا سي، يعني تلقاهم متوفرين بكثرة. ربي بعد علينا هذا المرض ويشفي جميع واحد مريض. درك هنا نرجعوا للاسوب اللي راح نديروها مع بعض. كما شتيو كنت قشرت الكابويا، ودرك عندي 3 حبات تاع بطاطا، وعندي 2 حبات تاع بصل. يعني لا سوب هذه لازم ديروها متساويه في المقادير، يعني نفس المقادير تاع البطاطا هي نفسها تاع الكابويا ونفسها تاع البصل. يعني ما تكتروش حاجه من حاجه باه تجيكم بنينه، تحسوش خلا الطعم تاع الكابويا. كاين بزاف اللي ما يحبوش الكابويا، يعني جربوها لهم ما رايحينش خلا يفيقوا بلي راهم قاعدين ياكلوا في لاصوب تاع الكابويا. يعني يحسوها كشغل ينسوب بالخضر كامله. كما قلت لكم المقادير ديروهم قد بعضهم، يعني ما تكتروش البطاطا ومن بعد تقولوا هذه سوب تاع بطاطا، ولا تكتروا الكابويا ومن بعد تقولوا راهي سوب تاع كابويا. يعني ديروا المقادير تكون متساويه على قد بعضها، هكا راح تتحصلوا على ان سوب صدقوني ابن من لا سوب تاع الخضر كامله. كما نعرفوا الكابويا عندها فوائد كثيره، ومعظم يعني معظمنا ما نحبوهاش، وبهذه الطريقه راح تحبوها خاصه للصغار. يعني كتروها للصغار. درك هنا نقشرهم كاملين ونقطعهم المكعبات تكون خشينه. يعني تقدروا تقطعوهم المكعبات رقيقه كيما تحبوا، يعني هذا راجع ليكم. انا قطعتهم المكعبات رقيقه. درك نحكم قدرة نحط فيها مغرف تاع زبدة، ونحطو معاهم حوالي 2 مغارف كبار تاع زيت. 2 مغارف كبار. ودرك نحط البطاطا والبصل. شوفوا قد من قطعتهم، يعني قطعتهم الخشين. نزيد نضيف الكابويا، الكابويا نفس الشيء قطعتها
المكعبات خشينة بهذا الشكل. درك نضيف مغرفة صغيرة تاع فلفل كحل، ونزيد نضيف مغرفة صغيرة تاع ملح. مغرفة صغيرة تاع فلفل كحل، ونزيد الملح. درك نخليهم حتى يدبالوا خلاه، يعني نقليهم مليح خلاه باه نمرق. شوفوا كيف قليتهم، دوك نمرقهم ونخليهم حتى يختارنا. هنا بعد ما مرقت تشوفوا كيف راهو يعني طابت الخضره راهو، واختارت لا سوب. درك راح نميكسيهم بالميكسر. هذه لا سوب تاعنا، شوفوا كيفاه تجي، وصدقوني المذاق تاعها كيما قلت لكم بنين بالبزاف، يعني ما خاسرين والو كي تجربوها هذه لا سوب، وقدموها للعائله تاعكم بلا ما تقولوا لهم، والله راح تعجبهم، راح يقولوا لكم ديما ديروها لنا. شوفوا كيفاه تجي. درك هنا راح نرجعوا للمشروب تاعنا السحري اللي يقضي على الصداع والكحة الجافة. وش راح نحتاج؟ راح نحتاج 2 حبات تاع برتقال، و2 حبات تاع ليمون، واحدة تاع زنجبيل تكون طرية ما تكونش يابسة. هنا دوك راح نعصرهم بالعصارة هذه حتى نتحصلوا على عصير مزيج بين البرتقال والليمون. والمشروب هذا لمريض يشرب يومي منه، واللي مازال ما مرضش يعني شربوه 3 ايام هكا باه تحاربوا المرض. ومدوه لولادكم الصغار، يعني انا نكتر على دراري الصغار على خاطر دراري ما يحملوش الفشلة هذيك والسخانة، صدقوني ما يحملوها، يعني مش كيما يتحملوا كيما الكبار. يعني احنا نمرضوا بصح نقاوموا لهذاك المرض ونوضوا نخدموا خدمتنا نورمال، بصح نتحملوها. بصح دراري صغار اذا طغى فيهم ما يقدرولوش، يعني صغار مناعتهم صغيره. مالا جربوه لولادكم الصغار ماكم خاسرين والو. درك هنا نزيد نعصر الليمون تاعنا. عم بالي بلي المكونات تاع الليمون وتاع الزنجبيل غاليين شوي، بصح خير من انكم تشريو الدواء. هنا هذا العصير المزيج بين الليمون والبرتقال. درك راح نقشر الزنجبيل. درك هنا نجيب العصير ونقطعه هذا الشكل.
ومن بعد نجيب البريميكسر ونخلطهم كاملين بهذا الشكل. درك هنا الخليط تاعنا نصفيوه، يعني لازم يتصفى. هذا هو المشروب تاعنا السحري اللي نتحصلوا عليه. شوفوا كيف يجي. درك كآخر مرحلة راح نضيفوا عليه مغرف تاع عسل حر، ونخلط ونشربه بالصحة والعافية. إن شاء الله تجربوا المشروب هذا ويعطيكم نتيجة كما مدهولنا احنا. نخلطوه مليح. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إلى اللقاء في وصفات جديدة. وإذا عجبتكم ما تنساوش ديروا جيم وبارطاجيوا الفيديو مع الأصدقاء والأحباب. وإلى اللقاء.